يا صاحبي لا تشتكي جور ليا، يا صاحبي لا تشتكي جور ليا، خلك فطين ولا تبيح السدودي، باكر يزين الحال وتزول الأوهام، وبعض الوجه تبين بيض وسودي. احذار تبوح بسر في وجه نمام، يذيع سرك عند خبل وحسودي، وان كان صدرك من هموم الزمن رام، وصدور خلق الله تضيق وتزودي. اصبر ما دام الصبر من شرع الاسلام، وخليك في طين ولا تبيح السدودي، وخليك في طين ولا تبيح السدودي. كلمات سلطان الضيدان، هذا المبدع عبد الرحمن ميداني.